عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم كما قاعدين تشوفوا عنا بي سي ازوس. هذايا البي سي ريفيرونس نتاعو به الموديل اكس 541. هاو باش نقلب هكا باش تشوفوه اكس 541 ان ا. هذا الموديل نتاع البي سي ازوس. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش باش نبدلوا له الديسك دور. هذا ديسك دور اس اس دي فيه 120 جيجا ساتا 3. الفيتيس نتاعو دونك نتاع الساتا اللي هي 6 جيجا بار سكوند يوصل لها. هذايا الديسك اللي باش نركبوه توا في بلاصه الديسك دور اللي موجود في وسطه ديجا. دونك الكاركتيرستيك نتاعو هذايا انه الفيتيس نتاع ليكريتور والليكتور معناها لهنا كما نلقاو ليكريتور يوصل ل 515 ميجا بار سكوند، كيف ليكريتور ل 490 ميجا بار سكوند. دونك هذايا امبوسيبل نوصلوه معناها بهاش دي دي عادي، ديسك اللي هو العادي اللي ما نعرفوه. حتى في معناها باش يولي البي سي رابيد برشا. في الحالين نتاعو فيسا يتحل. نشوفوا من بعد الفرق ما بيناتهم. لهنا الديسك هو اللي فيه توا 500 جيجا اتش دي دي. باش نبداو نحلوا البي سي تاو مع بعضنا. هذا البروس نتاع البي سي انتل بنتيوم. باهي اول حاجه باش نعملوها بالطبيعه باش نسكروه البي سي مسكر، باش نحلوا الفيسات اللي موجودين فيه اللوطه الكل. باهي باش نبداو بالفيس بالطبيعه حاجه عاديه والناس كلنا نتصور تو تعرف كيفاش تحل بي سي. باهي الطريقه هذيا باش تشوفوها راهي تقريبا في لي زورديناتور الكل نجموا نعملوها. اي اورديناتور نجم نحيلو الديسك اللي فيه القديم الهاش دي دي ونركب له ديسك دور اخر هكا باش يكون اس اس دي. دونك يتباع لهنا كيما قلت لكم اكثر حاجه مهمه هي في الديسك انه الفيتيس نتاعو قوي. بون ستوكاج اللي ما يستحقش حاجه كبيره معناها جوست سيستيم وكلكو فيشيه، جوست يحب البي سي يكون معناها رابيد شوي. ينجم ياخو 120 بطبيعته الديسك موش باش ياخو حاجه كبيره معناها للسيستيم. باش نحلوه مع بعضنا. هذا التايم تاعو اللي هو 2.5 هذا راهو يركب على دي بي سي بورتابل والا دي بي سي بيرو زاده بيروتيك. فما معناها سلوت نتاعو موجوده وين يركب. فما دي موديل مختلفين انواع برشا موجوده. شنو باش نعملوا احنا؟ به فما حاجه اخرى، فما اللي يحب ينحي فما اللي يحب ينحي معناها الليكتور سي دي. به هو يتنحى من لوحده من بعد من الداخل. به كمل. فما اللي يحب ينحي الليكتور سي دي ويحط في بلاصتو الديسك هذايا. فما عباره ادابتاتور صغير تشريوه هكا خاطر نفس السلوت اللي هو الساتا وتركب فيه هو الديسك دور. بون احنا مش باش نحيوه الديسك دور الليكتور سي دي، باش نحيو الديسك دور القديم ونبدلو في بلاصتو هذا. به بعد ما نحلوا كما قلت لكم الفيسات باش نحاولوا نتبعوه بالسياسه. يتحل البي سي كل يتحل من فوق اقلب به من بعد ما نحلوه هز الإكران. به نهزوا الإكران نحاولوا نتابعوه بالسياسة. ردوا بالنا فما الناب متاع الكلافيي والسوري، ردوا بالنا عليها اللي هما هاوكم موجودين كما تشوفوا فيهم. دونك شنو باش نعملوا؟ باش نجيو لهنا الناب هذايا باش نهزها الفوق، وهذايا زاده متاع الكلافيي تتهز الفوق. به بعد خرجوهم من بعضهم هذيك تتنحى وحدها، هذايا وحدها هكا. هذوما اللي وريتهم لكم الناب نتاع الكلافيي والسوري اللي هما لهنا. دونك هذايا اللي قلت لكم باش تتهز، باش تلقاوها هذايا هكا جست تتهز الفوق، وهذايا كيف. به بعد ما نحينا هذوكم عنا لهنا الليكتور سي دي اللي هو قلت لكم نورمالمون كان نحبوا نحيوه هو الا الليكتور ديسك دور. هذا ديسك دور فيه كعبه فيس تتنحى هذيك من بلاصتها هايك كما تشوفوا فيها. خاطر فيه ضوء مش كسر. به بعد ما نحينا كعبه الفيس هذيك شو نخرجوها هكايا معناها ندزوها هكايا لقدام جوست يتنحى من بلاصتو. هذا ديسك دور كما قلت لكم ما هو 500 جيجا. تو شنو باش نعملوا احنا؟ باش نحيو الديسك دور هذايا من السيبور هذايا ونحطوا في بلاصتو ديسك دور جديد. به تو باش نحيو السيبور
باش نكملوا مع بعضنا نحيو السيبور. حاجه سهله برشا، معناها اي واحد ينجم يعملها حتى في الدار وحده، ما يستحقش معناها باش يهز البيسي ويقعد يستنى حتى لين يبدلوا له ديسك. توا الناس الكل تنجم معناها تحل تبربش. سهله برشا معناها الطريقه هذيا. جوست معناها باش نبدلوا خاطر احنا ديسك بديسك. نفس الطريقه زاد كان حابين ناخذوا الادابتاتور، دونك نولي نحي الفيس هذا اللي خذاه معناها ادابتاتور في بلاصه الليكتور سي دي. نحي الليكتور سي دي، يحط الادابت في وسط الادابتاتور اللي شريه الديسك دور نتاعو، ويحطه في بلاصته لهنا، وهذا ما يمسوش. يولي عنده ديسك دور اس اس دي يخليه للسيستم معناها يفرمت البي سي نتاعو في الديسك دور هذاك، وهذا يخليه للي دوني نتاعو. به توا بعد ما نحينا الفيسات جست نحيو هذيا الالومنيوم هكا، نحيوها عبارة سكوتش هو خاطر نحيوها من بلاصتها، وباش نهبطوه اللوطة ديسك دور هكاكا. نتبعوها بالسياسة. هذيك سكوتش عاملينها هما جست معناها باش ما يعديش لي كونتاكت على البارتي الكترونيك، معناها باش ما تمسش في الكاش. ها هو الديسك خرج من بلاصتو هكايا. جست نحيو البارتي الاخرى تو، نحاولوا نتبعوه بالسياسه باش ما نهلكوش الديسك اللي في وسطه، معناها ما ننزلوش عليه. خليوه توا ذاك على جنب اللي هو هذا. تو باش نركبوا هذايا لهنا بنفس الطريقه اللي كان راكب فيها. دونك هكا باش يركب نورمالمون، باش من بعد كي يدخل هكا ديريكتومون نورمالمون هكا، والا مقلوب جست باش نثبتو في فازه. بون هكايا لا، يولي يركب العكس. دونك مقلوب جست نجربوه معناها هذيك هي السونس نتاعو ولا لا. بون هذاك هو معناها هكايا. باهي تو باش نركبوها هاكا سيبور نفس اللي باش يقابل بعضه. هذوكم باش نرجعوا معناها السيبور الديسك الجديد اللي هو الاس اس دي في السيبور. هذا الديسك القديم يخدم معناها امور واضحه. جست انا حبيت كيما قلت لكم راهو نحسن في البي سي 500 جيجا. هذه الفيتيس ليكريتور نتاعو ضعيفه شويه، تو نشوفوه مع بعضنا. بون ماهيش مكتوبه لهنا، مي ديجا البور نتاعو معناها هذا يتسمى ساتا 2. ساتا 2 الماكس نتاعها معناها 3 جيجا بار سكوند، اللي هي ما يوصلهاش ديجا. يختلفوا راهما كل ديسك دور وعنده الفيتيس. فما بون هذوما كيما وريت لكم الديسك العادي. بون ما عادش منصوح به برشا توا، ولا الناس كل قاعده تبدل للاس اس دي. واللي يحب ستوكاج اكبر ينجم يلقى 512 زاده في الاس اس دي. فما دي بي سي فيهم دي سلوت للام 2. عندي دي فيديو اخرين في لو نوفو مثلا، والا في لي بي سي الاخرين اللي حليتهم قبل فيهم دي سلوت ام 2 خير برشا حتى من ساتا 3 معناه. يوصل الفيتيس نتاع ليكريتور حتى الانتيرا ساعات معناها. فما دي ديسك الفيتيس نتاع ليكريتور نتاعهم قوي برشا معناها. احنا استعمال عادي هذا البي سي جست معناه استخدامات عاديه. هذاك علاش حطينا له معناه حتى 120 فيه جست للسيستم. رجعوا تو الفيس هنا بعد ما رجعنا هذا في بلاصتو. هذا الديسك دور القديم توا نرجعوا الفيس العادي هذاك كما كان في بلاصتو. من بعد باش نرجعوا هذيا لبلاصتها. باهي باش نحاول نتبعها بالسياسه باش نرجعوهم في بلاصتهم كما كانوا. دونك الناب في بلاصتها نتاع الكلافيي. باهي هذيك توا صحيح كيما وريت لكم. هاي الناب الاولانيه هذيا اللي كيما تشوفوا فيها، والاخرى هاي كما غادي نتاع الكلافيي. جست ردوا بالنا على الوحدين البيض هذوك معناها الكونيكتور نتاعها باش ما تتكسرش. نحطها في بلاصتها وكهو. هذا بعد ما كملنا حطيناهم جست نسكروها هكا لي زاغراف ننزلوا عليه شويه حتى اسمعوا تسكر الكل كهو. بعد الباقي كل تو يتسكر بالفيسات ديجا. تو يسكر بالفيس جست نحاولوا نسكروه شويه. باهي تو باش نرجعوا له الفيسات نتاعو الكل. كملنا معناها هذا تو صاير تبديل.
باش نرجعوا له كيما قلت لكم الفيسات نتاعو. البيسي تاو لازم يعاود نانستاليو له سيستم من الاول وجديد بالطبيعه، خاطر ديسك جديد هذايا. فما اللي يحب يقسمه، بون نقسموه من المستحسن هو حتى 60 معناها كل هو فيه فيه 120 فيه 120 جيجا، نجم نقسمو 60 جيجا كل سي والدي معناه. بالطبيعة باش لي دوني متاعنا يبقاو في بلاصة والسيستم يبقى في بلاصة. نجم حتى نعطي أقل شوي، نجم نعطي حتى السيستم أكثر شوية، من بعد نجم نخبي معناه لي دوني، وكان حقيت نهز كل واحد وشنو يحب معناه. أنا ديما نقسم معناه، ديما الديسك على اثنين، شطر يمشي للي دوني وشطر يمشي للسيستم. توا كما تشوفوا فيه قاعدين نسكروا فيه البيسي. باش نكملوا نفرمتوه. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. طريقه سهله برشا كما قلت لكم، هذيا جوست تبعوها، راهي نفسها معناها على لي زورديناتور الكل. جوست اللي ما يعرفش يحل البيسي نتاعو ينجم حتى يتابع على اليوتيوب كيفاش يحل البيسي نتاعو. عندي ديجا دي فيديو اخرين تاع دي بيسي اخرين، لونوفو، لازوس، برشا فيديوهات اخرين كيفاش تحل معناها لي بيسي، كيفاش تبدل. تنجموا تشوفوهم في الشين ديجا، ادخلوا معناها تنجموا تفرجوا فيهم. وكان عندكم استفسارات ولا حاجه تنجموا تكتبوها لي لوطا في لي كومونتير. ما تنساوش تحطوا جيم على لي فيديو، تبارتاجيوهم باش الناس الكل تعرف وتتعلم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. استنوني في فيديوهات اخرى ان شاء الله، وسلام.